السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيتكم واحد الكيك ديال الليمون والبافون. بالنسبه لهذا الكيك غنحتاجوا 125 غرام زبده، حتى ديال لابواط ماشي مشكل، مي انا دايره زبده سبيسيال كتجي مزيانه حتى بالزبده ديال لابواط. عندنا 220 غرام ديال سنيده، عندنا 60 غرام ديال اللوز. انا خديت اللوز ساين وطحنته تحصلت على 60 غرام ديال بودره ديال اللوز. عندنا 125 غرام ديال عصير الليمون. بالنسبه اللي ما عندوش الميزان، كاس ديال العنبه تقريبا قرب شويه ما عامرش بزاف حنا دينا على الغرام، سمحوا لينا البنات. دونك كاس ديال العنبه قل شويه، عامر قل شويه عندنا 60 غرام ديال الحليب اللي غادي نقدو فيه 60 غرام ديال البافون. عندنا ثلاثه البيضات، وعندنا جوج خمارات، وعندنا قشره ديال الليمونه، وعندنا بطبيعه الحال 225 غرام ديال الدقيق. اول مرحله غادي ناخذ الزبده ديالنا غنعملوها في العجانه. بالنسبه اللي ما عندوش العجانه يقدر يخدم غير بالفوي اليدوي، ولكن بشرط تكون الزبده واخده درجه بحال المطبخ. دونك اول من حاجه غنديرو الزبده ديالنا في البول، نزيد على سنيده، ضروري قبيصه الملح. انا في الكيك ضروري ندير الملحه، نسيتها مكرتهاش. الملحه كتبنن شويه البنات صافي نخدمو العجينه ديالنا. دونك البنات غادي نخلي الزبده ديالي سنيده طرب حتى تولي بوماد، ونطلقها ان شاء الله. نضيفو قشره ديال الحامض، دابا غنبداو نضيفو البيض. غنديرو البيضه الاولى، نضيفو البيضه الاولى، بالنسبه للبيض نرمي بيضه بيضه، ما نرميش البيض هذيك البيضات في دقه واحده. دونك كنرمي بيضه وفي نفس الوقت والعجانه خدامه. هنا اخواتي بعد ما طربت لنا الزبده وسنيده وقشره الحامض، دونك دابا غنضيف النواشف. هنا درت الدقيق اللي قلت لكم 225 غرام غربلته، هو 60 غرام ديال اللوز وجوج خمارات. دونك هنا نبداو نضيفو الدقيق، هنا نبداو نضيفو الليمون، في الاخير غنضيفو كاس الحليب اللي ضفنا ليه البافون، اللي عقدنا فيه البافون غنضيفوه هو الاخير. نتوما البنات شوفوا الخليط شوف كي كيجي. دونك دابا بالنسبه للمول البنات اللي غادي نحتاجو لهاد الكيك، هو المول ديال 24 سنتيم على 24 سنتيم، مي انا غادي نخدم بالمول ديال الدجاج عندي في الدار، هو اللي غنخدم به. دونك البنات انا غنخدم بهذا المول ديال الدجاج لي اوفال. بالنسبه اللي عنده المول ديال 24 سنتيم على 24 سنتيم يخدم به. دونك انا بغيت نخدم اليوم بالمول ديال الدجاج. دونك
دونك انا عندي الخليط حتى في المنظر كتجي رائعه بناتي. داك البافون كيعطي واحد شكل زوين. دونك بالنسبه للكيك انا ديما تندخل لي الكيك على الفرن يكون بارد. بالنسبه للطياب ما بين 25 حتى ل 30 دقيقه. بالنسبه للسيرو اللي غنحتاجو باش غنسقاو فيها الكيك ديال الليمون البافون، غنحتاجو 220 غرام ديال سنيده، غنحتاجو 160 غرام ديال كاس ليمون ديال عصير الليمون. بالنسبه اللي ما عندوش ميزان، كاس العنبه عامه، دابا هذا عامه ماشي قل شويه عامه. عندنا 80 غرام ديال الماء، وعندنا الكاسرول باش غادي نصاوبوا هاد السيرو ديالنا اللي غنسقاو به الكيك. صافي هنا غنديرو السنيده ديالنا. انا درتو دابا باش يبرد ليا، لان بالنسبه باش نسقيو الكيك خاصها اما تكون الكيك سخونه والسيرو بارد، ولا العكس صحيح، ولا السيرو سخون والكيك تكون بارده. يعني هذه قاعده معروفه. غنديرو الماء ديالنا وعصير الليمون، وغنديرو هادشي كلشي فوق النار حتى يعقد. صافي نتلاقاو ان شاء الله. يعقد وتذوب لينا سنيده. دونك البنات دابا جات مرحله التزيين. باش غنزين الكيك ديالي غنحتاج 200 غرام ديال لا كريم فريش. الا كانت اولالا دونك ما تحتاجوش السنيده لانها ديجا تكون حلوه. انا غنضيف غير 2 معالق سنيده لان الكيك حلوه والسيرو حلو، دونك غندير 2 معالق سنيده. عندنا هنا 100 غرام ديال فيلادلفيا، 100 غرام ديال فيلادلفيا. عندنا واحد الليمون. دونك غناخذ لا كريم فريش ديالنا غنديروها في البول ديال العجانه، غنزيدو على فيلادلفيا، غنزيدو على سنيده. صافي ندير كلشي يتخلط. غنزيد واحد الليمون، شويه راس معلقه ديال واحد الليمون. وهنا الكريمه غنخليها طرب ليا مونطي لانني غنزوق بها الكيك. دونك البنات كما كتشوفوا انا هي طربت ليا الكريمه. دونك غنحتفظ بها في الثلاجه حتى طيب ليا الكيك ان شاء الله. ونوريكم الطريقه ديال التزيين. والتزيين كيبقى على حسب اختيار كل واحد. يلا اخواتي نتلاقاو ان شاء الله. هنا البنات بعد ما خرجنا الكيك هي كما كتشوفوا هي طابت في هذا المول ديالنا. دونك انا غادي نقدمها في هذا المول. هذا هو السيرو ديالنا اللي صوبنا كبينا بالليمون وسنيده، خليته تعقد. نوريكم الستيج ديالو. الكيك ديالنا بارده والسيرو سخون. غنسقي الكيك ديالنا بهذا السيرو. دونك غنخليو الكيك ديالنا حتى تشرب هذا السيرو، لان انا ندخل الثلاجه تبرد ليا لانني غادي نزوقها. دونك خاصها ضروري تكون بارده. دونك كما قلت لكم مع الكيك ديالنا بردات، الكريمه حتى هي كنا دايره في الثلاجه هي بردات. دونك خديت جيب حلواني شيت فيه هاد لادويت. دونك غنعمرو بالكريمه باش غنزوق. دونك البنات بالنسبه للكيك ممكن تقدم بهذا الشكل، مي انا بغيت نزينها الكريمه مع الفيلادلفيا كتجي رائعه. دونك كما كتشوفوا غادي نبدا نزين الوا ديالي الجناب. غندير من الجناب. دونك البنات هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك بالليمون والبافون. شو زينت انايا بداك الشوكولا بيبي شوكولا والعقيق في لارجونتي. نتمنى ان شاء الله انها تنال الاستحسان ديالكم، ونتمنى البنات انكم تبارطاجيوه مع العائله وديروا لايك وتفعيل الجرس ولي كومونتير. البنات اللي عندو شي اقتراح مرحبا، وفطور شهي.